مدينة القصر الكبير تم إخلاؤها بالكامل، حتى الأحياء البعيدة التي لم تتضرر، وعائلتي تسكن في أحد الأحياء بعيدة عن الواد. تم إخلاؤها لأن السلطات تقوم بدورها في الإجلاء خوفا على الأرواح، لأن إذا انفجر السد سيغمر المدينة بالكامل، وهدى ما نخشاه. وكل الطرق المؤدية إلى المدينة مغلقة تماما، يسمح بالخروج فقط، وكل المحلات والمتاجر مغلقة، لا أكل ولا كهرباء ولا ماء. يعني لا داعي للبقاء وسط المدينة. من هذا المنبر أشكر كل من تطوع في الإنقاذ من السلطات والقوات المسلحة والجمعيات الخيرية. وهدى هو المواطن المغربي الحر. مدينة القصر الكبير ضواحي العرائش تعيش هذه الأيام فيضان وكارثة حقيقية بعد تساقطات الأمطار الغزيرة على المدينة، وتم تفريغ السد خوفا من الانفجار وتغرق المدينة بالكامل. وهناك خسائر كبيرة في الممتلكات العامة والخاصة،